السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم والصلاة والسلام على رسول الله. رجعنا لكم اخوان فيديو جديد مع حمزة معلومة. الاول مرة كتشاهدني فضلا وليس امرا، كنتمنى تشترك في القناة وتفعل زر الجرس باش يوصلك اي جديد، وخلي واحد commentaire زوين الاخوان. المهم الاخوان ما نطولش عليكم، اليوم غادي نتكلموا الاخوان على واحد المشروع اللي مشروع مربح وتقدر تبدا به ابتداء من 300 درهم. هذا المشروع الاخوان عبارة عن ساعات، عبارة عن les accessoires ديال البنات، فيليلات، bandeau ات. هادشي راه كيتمشى الاخوان بزاف، surtout الاخوان في القيصريات، في المساجد، في حدا شي جردة. الصراحة الاخوان وخدام هاد ال domaine، خدام العام كامل. الا شديتي فيه وعرفتي القوالب ديالو وعرفتي كيفاش تماشى معاه، راه خدام العام كامل. Des accessoires ديال البنات الاخوان راه ما فيهمش الصيف ولا البرد، ولا ديما غادي يتباعوا لك. الصراحة الاخوان غادي نمشيو لواحد المحل اليوم ديال الاخ الزياري الاخوان، راه فيه كاع les accessoires ديال البنات، bandeau ات، فيليلات، ماكانات، داك les cache-cols والطاقيه، les bonnets ديال البنات، les bérets ديال الصيف وديال البرد. اخوان صراحة محل زوين، معاملة مزيانه والسلعه متنوعة. الاخوان غادي تدخل غادي تقدر الغرض، والانسان ما يتواكلش الاخوان، يتوكل في الحركة بركة الاخوان. راه كيدير livraison لجميع المدن الاخوان، وانا راه كنخدم معاه شخصيا، كنديروا livraison الاخوان. غادي نخليو لكم النمرة ان شاء الله تعالى، واي produit يعجبك ولا هذا، سكريني لينا وصيفطوا لينا، ولا عندك شي produit انت كتقلب عليه، صوروا لينا صيفطوا لينا عبر الواتساب الاخوان، وغادي نلقاو لك السلعة ديالك وغادي نصيفطوا لك اي مدينة كنتي. الا كنتي في كازا bien sûr غادي déplacer عنده. والاخوان ما نطولش عليكم اخوان، نشوفوا دابا القصاريه ديال البيضاء فين جات بالضبط في درب عمر، ونشوفوا المحل، ونشوفوا المحل ونشوفوا les accessoires اللي كاينين موجودين حاليا. كملوا الفيديو الاخوان حتى الاخر، راه ما غتندموش، وتوكلوا على الله الاخوان. راه ب 300 درهم، ب 400 درهم، ب 500 درهم غادي تبدا، وبشويه بشوية غادي تطور راس المال وغادي تعرف ال domaine وتفهم ال domaine الاخوان. ال domaine راه فيه الخبز ديال بصح. الانسان اللي يتوكل على الله، اللي بغى يتحرك الاخوان، ال domaine خدام العام كامل، كنعاودها وكنكررها، العام كامل غتخدم بهاد les accessoires ديال البنات. المهم الاخوان ندوزو نشوفو، وكان معكم حمزة معلومات الاخوان. وما تنساوش عاوتاني نذكركم بالاشتراك الاخوان، وتفعيل زر الجرس باش اي فيديو تلاح ان شاء الله يوصلك. وراه كاينه la page ديالي فيسبوك، تيك توك، اي بلاصة دخلتي غادي تلقاها. السلام عليكم اخوان، نشوفوا نكملوا الفيديو. وهذه الاخوان راه هي قيصرية البيضاء الاخوان، القيصريه المعروفة في درب عمر، في شارع محمد السادس الاخوان. الناس اللي كتهبط من كراج هلال لدرب عمر ولا كتطلع من كراج هلال لدرب عمر الاخوان راه غادي تشوفها. هاي الاخوان هذا هو شارع محمد السادس الاخوان، فين كاينين اصحاب البيشان، راه هي هادي. وهذا هو المحل الاخوان ديال السيد. كاين هاد الطاقية الاخوان. وكنعاودو نذكركم الاخوان بالاشتراك في القناة، التفاعل قليل بزاف الاخوان باش نكملوا في السلسلة ديالنا ونشوفوا فيديوهات جداد الاخوان، نكملوا la vidéo. هذا هو شارع محمد السادس. نتوما الاخوان الساعة اللي شايل خدامه مزيانه في هاد البزيمه هنايا. الناس اللي بغات تحرك الاخوان راه كاين ما يدار. ها نتوما الاخوان هاد راه tactile، الصراحة راه qualité مزيانه الاخوان. اللي بغى يتحرك الاخوان راه عطا الله ما يدار. ها نتوما الساعات، هاد les porte-clés الاخوان تا هما راه tendance، راه كلشي كيبغيهم الاخوان. الناس اخويا تحرك، راه في الحركة بركة. كاينين هاد المضول عاوتاني دابا، كاين هاد les cache-cols الطاقي ديال البنات. الاخوان تحرك. نتوما الاخوان، الساعة اللي شايره خدامه مزيانه في هاد البزيمه هنايا. الناس اللي بغات تحرك الاخوان، راه كاين ما يدار. ها نتوما الاخوان، هاد راه tactile، الصراحة راه qualité مزيانه. الاخوان اللي بغا يتحرك الاخوان، راه عطا الله ما يدار. ها نتوما الساعات، هاد les porte-clés الاخوان تا راه tendance، راه كلشي كيبغيهم الاخوان. الناس اخويا تحرك، راه في الحركة بركه. كاينين هاد المضول عاوتاني، دابا كاين هاد les cache-cols، طاقي ديال البنات. الاخوان تحرك، كاين هاد الطاقيات وهاد les filets هادو اللي راه كاينين دابا tendance، والطويقيات ديال البنات، الطويقيات ديال الولاد الصغار، ها هما هادو. وهاد الثمن ديال هذا السياني، شحال الثمن ديال هادو الاخوان؟ 15 درهم، ثمن مزيان الاخوان في هادو. الصراحة اللي بغى يتحرك الاخوان، راه كاين ما يدار. عنده هاد السائل هادو. نتوما الاخوان المحل، السيد الله يعمر دار، اثمنه عنده مناسبه. اللي بغى شي حاجة اخوان، غادي يخلي لكم النمر ديالو، راكم شفتوا النمر ديالو في الدخلة ديال المحل، قصاريه البيضاء. الاخوان هانتوما كاين هاد الساعات. اه خويا، عندي واحدة. هما الاخوان هاد الموديلات ديال السوايع، هما هادو. كاين هاد les bandeaux والفيليلات، كاع les accessoires ديال بنات الاخوان راه كاينين عنده هنايا، وكاين ال qualité وال quantité. الاخوان اللي بغى اي بلاصة راه كيصيفط للمدن، ياك السيان؟ كنتعاملوا مع المغرب كامل. كتصيفطوا في ال car ياك ولا في الكاميوات؟ كاميو كنتعاملوا. آه الكاميو. الاخوان راه النمرة ديالو، واللي بغى شي حاجة راه يتواصل معاه. هانتوما. الجمله. اه الجمله الاولى هادي، راه ماشي ال pièce هنايا، الجملة الاولى. الاخوان هاد les porte-clés، المهم شي حاجة راه صونيو عليه وهادو معاه في الواتساب، راه هو ديك الساعة غادي يقول لكم الموديلات والاثمنه ديالهم. الاخوان ما عندكش تيليجرام؟ ها الواتساب. الواتساب. الواتساب الاخوان غادي نخلي لكم في الفيديو، وراكم شفتوا النمرة برا في المحل. الصراحة الاخوان راه اثمنه عنده جوج مناسبه. نتوما الاخوان راه كاين quantité، اي حاجة بانت لكم هنايا خدامه ليكم راه كاينه عند الاخ هنايا. محل تبارك الله راه عامر les accessoires ديال البنات و les cache-cols اللي شفناه هادي والسوايع، les porte-clés. لازم يتحرك الاخوان، في حركة بركه، تحركوا الاخوان. قيصرية البيضاء الاخوان راه فين الدار. كاينين هاد les bandes هادو ديال الشعر، هادو راه دايرين 10 دراهم pièce كلشي ياك؟ هادو 6. هادو 6، هادو 6 الاخوان ها هما، وهادو 10، هاد الموديل 10 دراهم. هادو الاخوان راه كيبيعو فيهم ب20 درهم، 25 درهم. الناس اللي باغا تحرك الاخوان، راه عطا الله ما يدار. ها هو. الناس تحرك الاخوان، راه في حركة بركة الاخوان. سنة البيضاء راه هي كما تشوفوا الاخوان، عطا الله les accessoires.